طلع واحدة ها. يلا. نحن في معرض مصريين أقمنا بطولة أندية. طبعا هاي البطولة شكلناها من أندية خاصة غير تابعة لا للاتحاد ولا للهيئة العامة للشباب. طبعا دعينا أغلب الأندية الخاصة لحتى نقيم نحن بطولة أندية، بطولة قوة بدنية، والحمد لله رب العالمين توفقنا فيها، وهلا نحن عم نقيم هاي البطولة. طبعا هاي البطولة الأولى في الشمال السوري المحرر. محمد، أنا كثير بحب هاللعبة. أبي كان بطل الجمهور سابق، وعمومي وأخواتي، وأنا بدي أطلع مثلهم. محمد ابدأ. طع طع. عش. محمد.